يا ربي دعيو معكم. وش هذا؟ الله اكبر، سلامات، ما صارك والو. وتمنيت في قلبي اخو يخرج لي انا groupe العلمه. السلام عليكم، رانا في واحد البلاصة باش نقول لك ما تشوف والو، ظلمه في l'autoroute، شوية تاع الشلف، ما كاين لا éclairage لا والو، الطوموبيل طايحة en panne، ربي يستر. عبالكم باللي ربي يجيب الخير. 7 اشخاص 8، هيا نروح طاكسي. السلام عليكم، نتفرج معاكم معليش؟ نتفرج معاكم واش بها معليش؟ معليش. واش بها هذه؟ مانيش عارف، قطعت direct. كيفاه قطعت؟ دخلت في هذوك البلايص هذول فيهم الحفور قطعت. واش معناها قطعت؟ واش معناها؟ كوبت. رقدت. رقدت واه. والله قعدت نزير هكا نزير، قعدت هكا موتير نايض بصح حبست. هي نايض الموتير. واه عاود بصح دروك حبس كاع، زادت ال batterie طاحت دروك المشكل. ال batterie طاحت، cinquième ونحي ال vitesse، نحي ال frein à main، دز عمي، نحي رجلك على l'embrayage، نحي رجلك، نحي، دز مليح، دز ما تخافش. c'est bon. ودرك كيفاه نديروا ال batterie؟ ما عندكش مفاتح؟ Normalement عندي مفاتح انا، استنى. ايه خدمة. على بالك باللي risque كبير ناحية ال batterie تاعي في وسط الليالي كي منك وما تنوضليش تاعي؟ C'est bien risque كبير déjà تحبس الواحد غير كيما هكا. ما يكون غير الخير. حط خير. وش هذا؟ استنى واش بيه الكاميو هذا؟ استنى عندنا شحنة حبست هنا قدامنا. الله اكبر، تعجلت الروضة عمي، اخيك سلامات، ما صارك والو؟ ما صارك والو؟ الحمد لله، الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. حسبتك علاش بستناها هكا وما ديراباتش بيك؟ ما ديراباتش، الحمد لله، الحمد لله يا ربي. الطريق اللي تعود ماشي فيها وكأنك في حرب، حرب صح فعلية. نزربوا شوي، شوف هذا كيفاه ديرابات به، كيفاه تفرقت به الروضة. ديما لهم الموجب والسالب. يا جماعة الله يرضى عليكم، مسكونين هي مع السيارة تاعي. هو ها؟ كاين. هذا رب بركة دير contact، دير contact. ال moteur تخليها وحدها، دير contact، دير قرب لي هنا، قرب لي. عاود طفي شعل، اضرب، طفي شعل، ايه طفي شعل contact. بركة عمي، يا الضربة تاعك ما عندكش مازوت. ديكوي راها مهوده c'est vrai بصح الضربة تاعك ما عندكش راها كاع. المهم الضربة تاعها راهي ما فيهاش المازوت السيارة، شوف كيفاه تدفع في المازوت تاعك فيه les bulles هذه من المازوت. دير contact، نحي la course، رجع. المازوت شو يخرج continu، احتمال كبير الاخر. معليش دوك نشوفوا بشوية، ما كاينش مشكل. هاي نرجعوا هذا هنا. خويا ربع بارات عندي تاع مازوت. واش خويا فريتها؟ فريتها؟ نعاونوك؟ شوف الله يرضى عليك، ما عندك tuyau نسدو شي مازوت؟ tuyau ما عنديش، ما صار. ها؟ والله ما صار tuyau. واش انت يا خو؟ نعم؟ انت العلمة خاصها مازوت. هذا مشكور. رحمة ربي، هم جاونا هذوما تاع حماية الطريق ولا واش عندهم هذوك؟ كيفاه نديرو دركا؟ اي اروح. ركبوش ال batterie تاعي، ركبوا ال batterie تاعك. ما تخاف ما تنوضلكش. حط برك، ماهيش مشكل، حط. عكس خويا الله يرضى عليك، عكس ال batterie. نحط هذيك في السيارة تاعي ونروحو نجيبو المازوت. ومن بعد l'auto يجيو هنا نلقاوها تشارجات ال batterie هذه تاعك انت، نكونوا نجحنا. هاي ناضت صراحة. انا كريم ما شربت معايا نمشي. كنا نديرو بحال اصبر نفرزوا مع الطاكسيار، واذا ما فرزت روحك نعاونوك في الروضة ان شاء الله. هاي نتوكل على ربي. بسم الله. كانت عندي واحد الامانة هنايا وخليت الطوموبيل محلولة كبير كي رحت لل batterie، وقاعد نقول يجيب ربي الخير، والسيد بقى هنا باب محلول وعساس، ولكن كاين خير في هذه الدنيا. نتوكل على ربي ان شاء الله. دوكا نوصل لل station ان شاء الله، كش ما نلقاو بيدون نجيبو المازوت ونجيبو ان شاء الله. السلام عليكم. بعد ما وصلنا لل station ان شاء الله، حوالي 5 6 كيلو تاع بوراشد هذيك، دخلنا خرجنا من طريق السيار ودخلنا الطريق، ما على باليش واحد الطريق هكا من بلاكا لقيناها بوراشد. يبدو ان ماش ممنوعة باش نحطوا مازوت. شحال يهز هكا؟ عاود حط الاخر حتى هذيك الرغوه تاعو تروح. اللون تاعو يبان مليح ما شاء الله. mécanicien تاع العلمة. نعم. mécanicien تاع العلمة. ايش ده؟ هذه معك في الله في la page تاعك. الله يرضى عليك. يبارك فيك. ربي يعينك. ربي ما شاء الله. شحال جا؟ عندك هز معك دراهم ولا نعطيك؟ عندك؟ هيا ما عليكش. زيد تروح ال course تاع اليوم. ها؟ لا ما تروحلكش ال course تاع اليوم. والله كنت شعره وتغبر. كان كان شعره خرجت لي كيما سوبرمان. هيا دوكا نحكم طريق وهران منا. وكي نلعب ندير demi-tour باه نرجع طريق Alger، اقرب bretelle من هنا قداه بعيد. ال bretelle واحد ما فهمتش ما فهمتش. هذا 20 كيلو كنت بركاني فهمت. خوفني ال batterie تاع ال taxieur اللي نوض لي السيارة ما ينوضليش، نسيت عليه خلاه. يا ربي ينوض، عباكم ما ينوضش تبقى لنا مشكلة كبيرة. الحمد لله يا ربي نهضت. عييت؟ لاباس؟ انت من الركاب ولا في camion dépannage؟ هاي هز واحدة بنان، هاي. امين شكرا. هاك عمي البنان كسروا به الجوع. حش القرعة خير. كذا يمشي بالموس هذا؟ لا تاعي. تاعك. هو لا لا عمي علاه طيش فيها ثم، علاه علاه هز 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 هز. روح جرب. راه دير contact ثلاث خطرات لا اربعة. يا ربي وتنوض يا ربي. زيد عاود عاود. زيد عاود، اضرب اضرب. الحمد لله يا ربي ناض. واش الطاكسي؟ واش عمي الطاكسي؟ نهز الفرحة تاع عمي الطاكسي. مبروك وفرحتنا وتأمنت اسكتلاند وتمنيت في قلبي على خاطر انا نتبعك، تمنيت في قلبي قاعد تقول هو يخرج لي انا على groupe العلمه. اي الحمد لله. بس هاني بعيد عليك، jamais حكمت الطريق هذه قليل وانا نحكمها. انا نتبعك جاتني في راسي. الشعور تاعك كي طحت en panne كبير في الليل هذاك الدامس. نصيحة اللي راح نمدها اليوم من الفيديو هذا، ال taxieur ماهوش غلط. l'aiguille تاع المازوت تاعو كان بين الشلطه هذيك واللي تحت منها. هنا واش صرالو؟ هو قال لك ضربت في حفره ولا في حاجة، صرالو مشكل تاع اهتزاز الرنيني في ال réservoir تاعو هو، خاطرش ديما نضربه في الحفر وديما يصراو لنا مشاكل. المهم عنده البومبا في ال réservoir من لورا، يلقى ال flotteur تاعها مكسر، يلقاها البومبا وال pompe électrique مكسرة من ال porte-pompe للداخل، قاعدة تلعب في الداخل في نص ال réservoir. على العموم خوتنا تمت العملية بنجاح، نخليكم على خير وعافيه. وكاينه حاجة برك، هيا ترى على بالي راح نديماريو بلا ما ننظفوا المازوت هذا. الله يرضى عليك يا عمي التاكسي، اخرج الطريق من هنا، هز شوية تاع تراب حطوه هنا وعاود نظفوا، هز القراعي تاعك حطهم في ال sachet كما كانوا، وعاونوني نرجع ال batterie تاعي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، الى اللقاء.